مرحبا بكم في هذا الفيديو. صراحة أنا هذا المغربي عجبني كلامه وصحيح 100%. يحمل مسؤولية الخسارة لوليد الركراكي، يعني يقول له بلي المفروض نتايا ما تروحش ترجع المنتخب السنغال، ما عنده ما دخلك مش خدمتك، المفروض تبقى مع ليكيب نتاعك وتروحوا للحكم تضغطوا عليه باش يصفر النهاية وتدوا الماتش، وتحمل يعني الفريق السنغالي مسؤولية الخروج والانسحاب. خلوكم مع الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. ما يمكنش هذه العمليه هذه ان اللعابه تخليهم بوحدهم في التيران وانت ما عرفتش غادي تقلب اجي ورجعوا. شكون انت باغي ترجع فرقه منسحبه على بينالتي حقيقي 17 دقيقه؟ لو درتي انت ضغط موازي وبطريقه ذكيه وكانوا معك ناس خبراء يوجهوك لها، الانسحاب يساوي ضغط على الحكم لتطبيق القانون والاعلان على ان المنسحب انهزم في المقابله. علاش جايبنا لهذا 17 دقيقه؟ كتعرف شنو هي 17 دقيقه؟ كلها سم يهزم نفسيه اللاعب الذي سيقذف ضربه الجزاء. كتعرف شنو هي 17 دقيقه؟ ضغط رهيب يوقفوك 17 دقيقه ضد قوانين الدنيا، ضد القانون ديال الاتحاد الدولي وضد القانون ديال الاتحاد الافريقي. علاش؟ في الاخير واش رايكم؟ انا والله غير كلامه قنعني تاع الصح، وانتم واش رايكم؟ كل واحد يخلينا تعليق.